سلام سلامنا بجنات خاتاتلتي كملنيخم كميكانيخم حدش تزخونكم كعب سلام مزعم سبسكرايب بمقاربة تسكنوا نبارا زخونكم كا انزا فيديو ريخم شامج رشاو دوا مبرتا خبريتكم كا اي فرينا مالتي ليل مالتي عرستنا ناي قري ومن الكيدان بخليل غيرو الكيدان اسيرون زلوسي نزمو قشتي ناي تقري عدناسي بقبو يوم يخلو لنا قنو قصو مسيق بعد بزخونا نازا فيديو خبلكم يريتكم كاهو كومنت مالتي ኣብ ትግራይ ዘሎ ማእሽቲ ማለት እዩ ብጉቦ ዘይኮንኩም ትኸዱስ ብሓቂ እግዚአብሔር ማለት እዩ ንስኻትኩም ክተጉኡን ኣኹ ማእሽቲ መሰልቲ ኣምሰልቲ ማለት እዩ ክተጉኡን ኣኹም ደሊኹም ንምንታይ ስለምንታይ ብሓቂ እግዚአብሔር ዘይትኸዱ እቲ ፀገም ኣብ ቀሽቲ መርሓት ሃይማኖት እዩ ዘሎ እዚኦም ዓለም እዮም ዝፈልጥዎ ተኣምር የለን ማለት እዩ ዓለምና ቀሽን ይፈላለዩ ማለት እዩ ቀሺ ቃል እግዚአብሔር ዝመርሕ እዩ ንስኻትኩም ተኣኹም ንስኻትኩም ክተጉኡና ዲኹም ደሊኹም ብጉቦ ትኸዱ ማለት እዩ ብገንዘብ ትኸዱ ቤተ ክርስቲያን حق እግዚአብሔር በገንዘብኩም ሓደር በገንዘብ ሸጥዎ ድንግል ዘይኮኑ አሽንኳይ ዝወለደስ ድንግል ዘይኮነ አክሊል አይሰቀልኒ ማለት እዩ አተስፋትኩም ከሰኩሪ ኢልኩም ክራአይልኩም ክትራአይ አክሊል ተሰቅሉ ዘለኹም ማለት እዩ ክትራአይ አክሊል ተሰቅሉ ዘለኹም ድንግል ዘይኮንኩም አክሊል ተሰቅሉ ዘለኹም ወይልኩም ለከለኹም ግን ብስንኩም ክንጉባኤና ተጉኡና አኹም ማለት እዩ مسنكم معت وردنا له معت وردنا تقرأي سنة زرعتكم حسكم بقرون زي تمرعوا تا أخلي تصالوا مالتي كان سمعهم ويا ذا فيديو ريتكم كومنت أمت إن ناتيزو لخا حفتنا خامزي أنت مقشر بوتات ناس كامزي بقبو أنت نكون لهم أي قب أن يمل إتمنتي إتخليل بأي قوتلي تجاجس كل التولي مثلا منتي إتوحد داخلين ناي دناقل مالتي تخلايخا خمزي بلاي دنقل النوم صانيحهم جن تنسيهم سي نايتهم بخبر بدنقل النوم زي صانحس نيو اي مثلا على تلي تقاقي خلطة مالتينا بخامين بين دحر دا كل يزقو رزلو هز استتايت مش تقرينا انا حاسة ان كلناسي من ندحر حانتي أترى أخلي ندحر دا هنقول كوينا ندحر علينا سي مالتي سي كلهم هاو غاز ما كان حاسس ودخلت ولد حدا ولد قال كده ندحر أسيرهم زي صانحو تنسيهم قال كده نسي مالتيس شاف مجارشة نخص صانحو اللمس قال كده نعاتيهم عبيت كريستيان قري ومبلوغين توانو ندحر كل التهلي تخليل افتخد اسكمك او كومنت امطنا اخليل سي حنت ترايني ادخم تولس وي كا خلتنا دناقنا بدنقل لهم لي صنحنا نيودي تخليل وي كاسنا دناقل ترايو እና ካሙ ተኾይ ስለዝኾነ እዩ በይ እንድሕር ሓንቲ ኮይና ጥራይ ናይ ምስክር ንጽኖም ንጽንሕኑ እንድሕር ኮይናስ እሞታ ኮይን ዳም ኩሉ ሰብ ይኮ ዝገብር ዘሎ እና نتنا أنت ندي خون سعن فلاتنا مالتيسي تراي تخليل سي تراي نسكر نصنهم نصن حنا الناس ويكا ناتهم كامو زي صن خا اني اوسلا زخونه دي اني تقدينا اجا زحفتنا غاغه بزخونه خامو سلا زخونه ام بيس تمبوتاتنا كما معارخ እንደዚህ እንድሕር ኩሉ እንተሓዋሰለ አይመስልንን አነ ባይዘይ እትምንታይ كلتا سخلي للنيو مالتي امبر اندحر حانت اندحر كوين عند اندحر بوتاتنا بعالتم قال زغير دا خفلطنا لنا ابلو نمارنا صعرسي زحواسل وندحر كوينم مالت كفناي ابدق عالماون الله سوسيتا مد علينت نيو مالتي فلالنا كام يخون انا بوغني أخليل كأخل خمزي كلنا عينان كل إزدال يا مالتي سي مسكور نصنع يصنح أي يصنح سي كتر رأيي خون داليخم انتنا من يو كم ناب علمناتنا ندرسي أو حق إن برنا بايزي أم مسلينات أم زحناس أم مسليناتنا من هذا وزناي مرعى قدر أكلنا خمزي وأتخبري قال كده ناتنا
نزلالك صالحنا إن أنت نقبر لنا جن أبزحنا تين كلنا كرأي بتأس كن الرابع أفت مرو رأسي بتعمل تمالك حلف كان رهواس كان زي نزوم مرو ديم تنحزنا كاستم من كم زفتوك أنا تجاهر لي لو أين خلف تعلم ما بايزي سأنفلات ولا أخن ولا خلينا مالتي حجي لورمال نزوم مرو نبلسي تأجر أذا بايزي تمودات أنا سوي قسم دوز أو ساعات تمودات أنا أقسم من خلي بايزي عندي بق أصدق أنستيو سوينا بقى نمن تاينا بقى ندحين تاي متجم بقى سبك خريقنا تاي مسيلة خين بهالس زينو خنا نجر سيبنا وات تمودات دامهم زي خونو أنا زي ملس اللي حتى زلزي زي بقى نمن تاي خزت مالك حل رو نازم مر كل يوم كم تلور مال أخلي الجرام كله مالتي حجي أي تقولنا نتي تتوكسات مثلا نتيجة أجرها سامي جراسة حجات تخلي نسأل جرا خلي الجيران هاللسي ودرسنا هذا أمبولات حز ناس نجم بارنا خلي تسحب سحب بينا نوصلني ناس أجراس كم زب بلا خلت مزيزاسي كل جيران كلاس خمس ألت ألف بجم بارها واتس وات زي دحرت الزمر لا دحر نقر ولا ناخذ الناسي واتينا خرقنا ندلي إذا قالوا كو تشفل أجرا ولا بمسحب دحر كالناسي تشفل رأسين لنا تكالس كبير أنا ندعي دك أنا استيس جزعي ندعي سريرنا ندعي تايتو بونت دك تاعتي بصراحة نصحت ونامون أي خفلني كندانا أيب بني بزح أيب يا أخ مسلم اليوم نشتن نورمال كم مرة عومت أنا ولا يمسل أنت حناجين أنا ندعي بدعمي أنسي كرمعينا إلا واه جزعت تبل ماسي جزعش كرمعينا خاص سئلوا زنا 40 ينامات كان قبر له سئلوا وط إلي الرأمالاتيو هاي السجير ناس أجورنا بلور مالكو الناس انتاي يقول لنا خو نمتاي دك أنستيس بتزلنا زينة عرب ولا نش صقم يقول لكم تاي تخونه تاع تزلنا يدفع فكان ديكين يمنا زي موت أبقى أما ساسل بالناس نمتاي زي نقوره مزمرن نزمرو خرخ تم زمرت نحش خزخل كل ناسي بقى سوالات حد دحنا نفلتاس كلنا قرما عيني نداله كله شفرنا شيء أسطوط إلى سلماتي وا أرى وقالات بونت أنا سنتم موداتي أنا بتعمل زي مسكونة زيك أنا عالم مالتي نحنا جن كرينا نسعد لنا ندحر دا كنقرو نمتى ندحر كنقرو هنا بنحسب لنا خويا الناس تو نبيت كريستيان زي تفقدو سنتحزنا نتلن شفرنا عند متى جرنا تناقر معنا ولا رقص أني ولا ليك نفتح بيت كريستيان نقرو كلنا ولا لا خلينا نقبر لنا خلنا إني أون دو يزمر له كل بوسات دير له أي خويا عند أمتى جرنا إني واشي يعني نقول لنا زي أسي لك أنا استيو نصدف لنا بقولت نيمسال كل جزء نحر نقعس كنا تحققوا أي تفنن جين نمعلنا ولا مسنا نقعس جين تاي لأن خامس لسنا نفسك قارب ده واي ما نفسك قارب ده هم زلنا ده أجلال كواسنا خا نوقص لنا بقى عين أنتنا أتلنا مالتي تنعين أنتنا إخوانا حدا زجاير ايفوتين دك انستيس كم خلينا نقرأ كل الناس تحتي نادتاتنا مسيلنا نشتن بقى ولا هم تندتاتنا سكايم زينا هنكون واي جين يمنا عين واتات عين خون بقى نمتى امتى مودات شخاملي انه انا سكمت احنا نتقمل لنا ما زي الحمام وصباوات نمتى مودات بانا كون قرمني كما يواليا وخاملات اللحمة تقبر تهالسي كوحان تودي ولا كودت الناس كم اللي تسألني حنا خونس ولا همين أنا بيزيت أوزي سرعة حتى اللي نزم اللي سلت سمعت ذا فيديو ذا السمو ما اللي سنا قومت زقطة نا أبوتات كامنم أبوتات سي تايم ما قور هذي أفتا جزء مرعوم يوم ننقر له
ያው ዘናን ንገር የመንካ